تعالوا يا جماعة، ما شاء الله شوفوا الجمال. شايفين كيف القوس القزح طالع؟ صرلي قد ماني شايفتها، ما شاء الله على الألوان تبعها غير شكل. هلا هون تخبى بين الشجر ما عاد بين، رجعت صورت لكم اياها من مكان تاني. صار قد هلا راح يبقى، شايفين صاير خطين يا جماعة فوق وتحت كمان. ما شاء الله شقد بيكون لونه هيك حلو بين هالخضار. لا وطالع مباراة كمان، علي عم يتابع المباراة معها. يا حبيبي بهيك أجواء ومباراة وبسيارة. لما بيكون مباراة صبايا لا تطلعوا مع زوجكم بالسيارة، لأنه حتى بالسيارة راح تسمعوا صوت المباراة. ما بنخلص من المباراة وين ما رحنا، عسى جو المطر وهالقوس وقزح وجمال المنظر راح تسمعي صوت المباراة. هاي خبرتك، فنصيحة من أختي خديها ولا تطلعي معه بالسيارة لما يطلع مباراة. ما تنسوني من تعليقات إيجابية ولايكات من إيديكم. عيلتنا التانية بنحبكم كتير.